كارثة بكل المقاييس بحق الإنسانية، تجسد فيها الموت بأسوأ وجوهه، وتفنن فيها الفرنسيون في إذلال سجائنهم. بناها نابليون الثالث للتخلص من خصومه، الداخل إليها مفقود والخارج مولود، والفراشة فيها أغلى من الإنسان، والبشر طعام لأسماك القرش. إليكم حكاية الجزيرة التي استحقت بجدارة اسم جزيرة الشيطان، السجن الأبشع في التاريخ. تقع الجزيرة قبالة سواحل غيانا الفرنسية، وهي مستعمرة فرنسية داخلية تبلغ مساحتها 34 فدانا. قبل أن تتحول الجزيرة إلى سجن وحشي، كانت ملاذا للباحثين عن الخلاص الروحي، حيث كان يقصدها الفرنسيون المصابون بالحمى الصفراء للاستشفاء فيها. لكن منذ اعتلاء الإمبراطور الفرنسي نابليون الثالث عشر فرنسا، تغيرت مهمة الجزيرة كلياً، ولم تعد تستقبل سوى السجناء الذين كانوا يعاملون أسوأ معاملة، وعانوا نقص التغذية والأمراض، ومات معظمهم جراء الظروف الصعبة التي عاشوها. وقد استمرت حكاية البؤس في الجزيرة 100 عام تقريباً، إذ افتتح نابليون الثالث سجنه الشيطاني هذا عام 1852، واستمر حتى عام 1953. سكان الجزيرة هم سجناء، أهم تهمهم إهانة نابليون الثالث، إضافة إلى تهم أخرى. وحملت هذه الجزيرة المتوحشة عدة تسميات، منها إيل سانت جوزيف تيمنا بالقديس الشهير الذي يحمل الاسم نفسه، وإيل دو ديابل أي جزيرة الشيطان. وسميت كذلك بسبب انتشار أسماك القرش في مياهها، وقيل إن هذه التسمية جاءت نسبة للسجانين عديمي الرحمة والإنسانية. الداخل مفقود والخارج مولود. ضمت الجزيرة أنواعا مختلفة من السجناء، لكن أكثرهم كانوا سياسيين، إذ تعمد نابليون الثالث التخلص من أي شخص يعارضه بإرساله إلى الجزيرة، وكانت أول دفعة سجناء أرسلها لهناك بعد أيام فقط من انقلابه. وضمت تلك الدفعة 239 سياسيا من المعارضين لانتزاعه السلطة، لتتوالى دفعات السجناء بعد ذلك حتى قيل أنها وصلت إلى 70,000 سجين، لم يخرج منها إلا 5,000 تقريبا. يبدأ فيلم الرعب على الجزيرة بمجرد وضع المعتقل قدمه على السفينة التي ستنقله إلى مثواه الأخير، فبمجرد أن يدوس تلك السفينة يخسر كرامته وإنسانيته، ويحرم من أبسط حقوقه، حتى هواؤه يشاركه فيه العشرات في قفص واحد. يتحول الإنسان إلى كومة لحم متحركة، لا يعترف السجانون بكرامتها أو مشاعرها أو أي شيء آخر، ويتفنن هؤلاء بتعذيب وإذلال سجنائهم. كل هذا على السفينة قبل الوصول للسجن. فما أدراك كيف سيكون الحال في جزيرة الشيطان؟ قصص كثيرة تكاد لا تنتهي تحكى عن انتهاك كرامة السجناء في الجزيرة. إحداها تم نشرها في مقال بصحيفة عام 1933، ذكرت قصة مسؤول على الجزيرة اسمه يوجين لومولت، كان مولعا بجمع الفراشات النادرة، وصلت مجموعته من الفراشات إلى 4.5 مليون فراشة نادرة، ووضعها في 30,000 علبة. المثير في الأمر أن هذه المجموعة جمعها سجناء جزيرة الشيطان، الذين كان يجبرهم على مطاردة الفراشات والإمساك بها بكل رفق وإحضارها له، ومن يؤذي إحداها بغير قصد يتعرض لأشد العقاب. الفراشة كانت أغلى من الإنسان على جزيرة الشيطان، ونظرا لقسوة الحياة كان معظم السجناء لا يصمدون كثيرا، وأكثر من 40% منهم كانوا يموتون خلال عامهم الأول هناك، إما لمرض أو لنقص الطعام أو بسبب سوء المعاملة من قبل الحراس.
لاحقا سميت الجزيرة باسم المقصلة الجافة لكثرة عدد الوفيات فيها، وكان من يموت يصبح طعاما لأسماك القرش، ومن يفكر بالهرب كذلك. أما الذين كتبت لهم النجاة وأنهوا فترة عقوبتهم فقد حرمهم القانون من العودة لفرنسا، إلا بعد أن يقضوا نفس المدة التي قضوها في الجزيرة في غينيا الفرنسية، حيث الظروف المعيشية الأصعب. أشهر سجناء هذا السجن كان ألفريد ديرفوس، وهو مسؤول في الجيش الفرنسي، أرسل بالخطأ إلى الجزيرة، حيث بقي بالعزل الانفرادي ل4 أعوام. كتب خلالها أكثر من 1000 رسالة تحدث فيها عن الأوضاع المأساوية في السجن. أيضا من سجناء جزيرة الشيطان المشهورين هنري تشارير، وهو رجل عصابات باريسي سابق، ويعد من القلائل الذين تمكنوا من الهرب من السجن، وقد استطاع ذلك بعد 7 محاولات فاشلة، كانت ال8 هي الناجحة، حيث استطاع الهرب على طوافة بناها من جوز الهند. أيضا عام 1938 نشر سجين سابق مذكراته حول السجن، ما أثار الرأي العام الفرنسي وحركه للمطالبة بإغلاق المستعمرة. الإجراءات التي بدأت تتخذ تدريجيا حتى أغلق السجن تماما عام 1953. وعام 1965 ألحقت فرنسا الجزيرة بمركز غويانا الفضائي، وهي اليوم ممتلئة بالصواريخ الفضائية، وتمت إعادة ترميم السجون وتحويلها إلى معالم تاريخية سياحية، وعادت الجزيرة لتستقبل السياح على أنقاض السجن الذي ما يزال موجودا إلى اليوم في الأدغال، شاهدا على 100 عام من التعذيب، وأكثر من 80,000 إنسان قضوا في ذلك المكان.